كافي فؤاد، اشتهيت كلش، صرت حارة ما اقدر. كافي، شهيتني. والله يعني عيب عليك. حكيتني وخليتني اشتهي، عن جد شهيتني، والبث كله اشتهى. حقهم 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 عمي، حقهم، والله حقهم، صحيح يعني الجو. فؤاد، أنا أحب هذا البنطلون اللي عليك هيجي تلبسه، هذا يسموه أبو الجعب. من تجي راح اشتري لك واحد على قياسك وجديد. أنا أحب هيك إنه واحد يلبس قدامي، أحس كلش يغريني بهذا البنطلون أبو الجعب، مو؟ ابو الجعب هذا راح اشتري لك واحد او اثنين او اي الوان تريدينه موجود، تمام؟ شو بالله، خلي أركز، أروح بعيد. ها. خبال. حلو. اي، أحب هيك، كلش يغريني هذا البنطلون. راح من تجينا ابقى لابسه لك. اي، أحب هيك. اي، عندك من عنده بعد لو بس هذا؟ عندي زيتوني، عندي زيتوني.